طلاب السادس، توجيهاتي لكم هذه الأيام الأخيرة وهذه الأيام التي تحدد مركزكم في هذه الدنيا والآخرة. اي نعم، في هذه الدنيا والآخرة. انت باكر من تروح يم رب، شنو؟ يم رب العالمين، ما يصير يقول لك شنو هو من ربك، من محمدك، من مدري منو. يصير يقول لك كملت السادس لو لا. بهاي اللحظة قلت كملت، نعم، هي دفرة، هي انت طاب بماي زمزم مال الجنة. وان قلت لا، الدفرة راح تتحول رجل، وباعتبار راح تدخل بقلب الشاعر بمعنى. لا، انت مو تخوفهم، ضلع، انصحهم انصحهم. ان شاء الله، ان شاء الله. انا بيهم مون الصخله الالية بطلت، راح تنجح شق الدفتر، وعندك زنو اللي هي تحترق كل اللي يعني. لا، زنو مو بالسادس. عندك مريم. بس التحديثات. مريم بالسادس. مريم ام الشياب. انا هاي لها افضلية هاي لوتي، لان تحب الشياب ومدرسين الشياب، فتقدر تضحك عليهم، تعطيهم الاسئله، يعطونا الاسئله، العفو. زين، عوفها من عندك. برايك روز تنجح؟ عمي، شيء بشيء يذكر. ناشرين بجروب الهجرة واحد كاتب: يا وليد السلام، انا اشتغل خباز. والله وين؟ ما ادري، بكاليفورنيا، ما اسمها هاي المنطقه. زين، قال شو تنصحوني اروح هاجر غير دولي؟ فانا نصيحتي روز اشتغل خبازي، والله العظيم. روز انت ما تفيدك بعد، شو تريدين تدرسين؟ شو تريد تصيرين؟ انت بالمانيا وجو طبيعي والحياة حلوه، الحمد لله والشكر. يعني شكلها مو مال دراسة؟ ابد والله العظيم، صار شعر احمر، شنو يزيد؟ اتحول خباز او سدد. تمام، ان شاء الله توصل رسالتك حبيبي جمر.